صباح الخير أو مساء الخير، كيفكم أنتوا اللي تحبوه اختاروا. اليوم حبيت أوضح لكم إحدى الطرق اللي تستخدم في تحليل بيانات المطر ورصدها لتحديد عمقها. وأنا شرحت لكم في محاضرة سابقة، شرحت لكم إحدى هذه الطرق اللي هي كانت معدل ثايسون. اليوم راح أشرح لكم طريقة ثانية، هي طريقة الامتداد المساحي للأمطار. شنو يعني الامتداد المساحي للأمطار؟ أنا إذا عندي مساحة معينة من الأرض وأريد أقيس عمق المطر بيها، أخلي لها محطة مناخية، ممكن محطة مناخية واحدة، مو صحيح؟ فهذه البيانات اللي يقراها أو اللي تقراها هاي المحطة راح تعطيني قيمة عن كمية الأمطار اللي تسقط لهذه المساحة. لكن إذا أعطتني عمق هذا المطر، أفرض أعطتني قالت لي هذا فد 50 ملم، عمق المطر 50 ملم. وشنو يعني 50 ملم؟ هذا ينطيني في التصور عن كمية الأمطار اللي تسقط بهاي المساحة، ما راح تعطيني التصور عن كمية الأمطار، وإنما هو مجرد رقم. ممكن هذا الرقم أقدر أقارن به مع منطقة ثانية ممكن يسقط بها المطر 1000 ملم، فأقول هذه منطقة غزيرة الأمطار وهذه منطقة قليلة الأمطار، مو صحيح؟ لكن أنا اللي يهمني مو عمق المطر، اللي يهمني حجم أو كمية المياه، حجم أو كمية المياه اللي راح تسقط على هذه المساحة المعينة. إذا هنا يدخل عنصر جديد في تحديد كمية الأمطار، هو عنصر المساحة، عنصر مساحة الأرض. أنا اللي يهمني أشوف إيش قد حجم كمية الأمطار اللي تسقط على هذه المساحة، مو صحيح؟ إذا لازم الوحدات مالت المطر اللي أنا عندي هي كعمق، هي وحدات طول. إحنا دائما نقول عمق المطر بالمليمتر أو بالسنتيمتر. إذا لازم هذه الوحدات أحولها إلى وحدات حجمية حتى تعطيني تصور عن كمية أو حجم المياه اللي تسقط، يعني إما مليمتر مكعب أو سنتيمتر مكعب أو متر مكعب أو حتى كيلومتر مكعب في منطقة معينة أو في حوض معين، مو صحيح؟ إذا ما عندي محطات، عندي بس محطة واحدة، فأنا آخذ قيمة كمية الأمطار اللي تسقط أو عمق المطر اللي يسقط في هذه المحطة وأضربها في مساحة الحوض. إذن هنا أنا حولت البيانات من بيانات نقطية إلى بيانات حجمية أو إلى بيانات مساحية. واضح شنو الفكرة؟ إذا الفكرة أنا هنا عندي عمق مطر أريد أحوله إلى كميات حجمية حتى أعرف إيش قد حجم هذا المياه أو إيش قد حجم المياه اللي سقطت على هذه المساحة. إذا هنا يدخل لي عنصر جديد، إذا أريد أدخله في المعادلة أقول كمية الأمطار العفو كمية الأمطار اللي عندي اللي أنا أخذتها من المحطة المناخية أضربها في شنو؟ في مساحة الحوض أو في مساحة المنطقة اللي موجود بيها. شو يطلع لي؟ يطلع لي حجم أو كمية الأمطار بالوحدات المكعبة. إذا تحولت كمية المياه إلى وحدات حجمية. لو ناخذ مثال، نفرض لو فرضنا أن لدينا عمق مطر في محطة قاست لي كانت هاي عندي كمية الأمطار 50 ملم. المساحة مالت الحوض اللي دا يسقط بيها هذا المطر هي 20 كيلومتر مربع. إذا هنا عندي 20 كيلومتر مربع هي وحدات مساحة، وعندي 50 ملم. فإذا شلون أطلع حجم أو كمية المطر في هذا الحوض؟ أضرب 50 ملم عمق المطر في مساحة الحوض اللي هي 20 كيلومتر مربع، مو صحيح؟ زين أنا شلون أضرب مليمتر في كيلومتر مربع؟ إذا لازم أوحد شنو؟ أوحد الوحدات. فأجي شو أسوي؟ أحول 50 ملم، أحولها إلى كيلومتر. إذا أريد أحول مليمتر إلى كيلومتر شو أسوي؟ أقسمها على مليون، لأن الكيلومتر هو مليون مليمتر. فإذا 50 مليمتر صارت 0.00005 من الكيلومتر. إذا تحولت وحدات المليمتر إلى وحدات كيلومتر. أضربها في شنو؟ في 20 كيلومتر مربع. إذا هنا شفت توحدت الوحدات صارت 2 كيلومترات. إذا من أضرب كيلومتر مربع في كيلومتر شو يصير بيها؟ يصير كيلومتر مكعب. عند الضرب تجمع الأسس.
فش يطلع لي؟ يطلع لي 0.001 كيلومتر مكعب. إذا هنا تحولت إلى كمية حجمية، يعني كمية أو حجم المياه اللي عندي في هذه المنطقة هي 0.00 من الكيلومتر مكعب. فإذا هذا الكيلومتر مكعب أقدر أحوله إلى أمتار مكعبة، أقدر لو ما أقدر؟ أقدر. شو أسوي؟ الكيلومتر المكعب كم متر مكعب؟ مليار. المليار يعني 1.9 أصفار قدامه. إذا أضرب 0.001 كيلومتر مكعب في مليار، راح يطلع لي 100,000 متر مكعب. إذا شوفوا هنا هسه اعطاني تصور. إذا هاي المنطقة اللي مساحتها 20 كيلومتر مربع سقطت بها أمطار بمقدار 100,000 متر مكعب. إذا حولنا الوحدات من وحدات مساحة إلى وحدات مكعبة اللي هي تمثل لي حجم الحوض. إذا كان عندي حوض أو منطقة واسعة أقدر أقسم هذا الحوض إلى وحدات من المساحة، ونفس الحالة أوزع عليها محطات قياس المطر، وأقدر أضرب كمية الأمطار في كل محطة أضربها في مساحة الحوض حتى تتحول لي إلى كميات حجمية. فبهالطريقة هاي تعطيني تصور عن حجم وكمية الأمطار اللي تسقط على هذه المنطقة. هاي شي تفيدني إحنا كهيدرولوجيين؟ تفيدني أنا حجم المياه، حتى يكون عندي تصور هل هذه كمية المياه قليلة ممكن أنه يسبب لي جفاف، ممكن تكون عندي نقص أو عجز بالمياه حتى أقدر أعوضها، أو ممكن راح تكون عندي هذه كميات زائدة ممكن تسبب لي نوع من الفيضان أو من الجريان السطحي الكبير اللي أقدر أتخذ إجراءات. أقدر شلون مثلا أجمع هذه كميات المياه، أسوي لها سدود، أسوي لها مثلا حواجز حتى أحجزها، أخليها في أحواض ثابتة وأقدر بعدين أستفيد من عندها. إذا تعطيني تصور واضح، أو ممكن حتى أستخدمها في عمليات تنبؤات بالمستقبل، أريد أشوف أو أقارن مع سنوات فاتت، أشوف إيش قد هاي هنا سقط عندي كميات مياه، هل هي زادت هل هي نقصت، حتى يكون عندي تصور عن كمية المياه اللي تسقط في منطقة معينة. أرجو أن يكون الشرح يكون واضح وسهل. أنا توقعت بأنه هاي شوية راح يكون عندكم إشكال في كيفية التحويل وشون تحويلها إلى وحدات حجمية، فحبيت أصور لكم إياها فيديو صوتي حتى تكون واضحة بالنسبة لكم. وأنا دزيت لكم هاي المحاضرة ورقية على الكلاس، لكن هذا الفيديو الصوتي أيضا ممكن راح يساعدكم على تفهم هذه الطريقة. وشكرا لكم.